حياكم الله جميعا وتحياتي لكم النهارده ان شاء الله. انا بقدم لكم وصفه جميله ورائعه طالعه ترند الايام دي اللي هي الكروكي الجزائري. وصفه اصيله من عندهم، بس احنا المصريين بنسميها الويفر، بسكوت الويفر. مكونات بسيطه جدا وسهله وبيعمل معاكي كميه حلوه ما شاء الله، وينفع مشروع مربح لبعض الناس لو هم عملوه بتكنيك مظبوط وحلو. ان شاء الله يبقى يدير عليهم ربح كويس لو هم عملوه حقيقي مظبوط. هنسمي الله ونصلي على رسول الله عليه الصلاة والسلام ونبتدي كده. وارجوكم ادعموا الفيديو بلايك وكومنت حلو، وربنا يجازيكم كل الخير ان شاء الله. انا معايا هنا 2 بيضة، والمكونات بسيطة جدا. 2 بيضة وذرة ملح صغيرة، ومعلقة كبيرة مليانة هرمي من الكاكاو، ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر مليانة هرمي، ونص كوباية سكر، ونص كوباية زيت، ومعايا 2 كوباية، والاتنين بيضة وفانيليا طبعا سايلة. لازم فانيليا سايلة لو انت عايزة بقى تعمليه مشروع. انا بحط هنا نص كوباية السكر، ولازم يكون سكر ناعم، مش شرط حتى بتاع تموين او حاجة، بس يكون ناعم. ومعايا الاتنين البيضة. الاتنين البيضة دول لا هم كبار قوي ضخمين زي البيض اللي هو بصفارين، لا متوسطين، ولا هم صغيرين. فخدي بالك من التكة دي. انا بدوب السكر هقول لك على ملحوظات مهمة علشان ينجح معاكي، لان في ناس ممكن تعمله ويفشل منها. الاتنين بيضة بدوبهم مع السكر، وبنزل طبعا بنص كوباية الزيت لما السكر يدوب كويس قوي، هو والفانيليا وذرة الملح. وبعدين بنزل بالزيت برضو، وادلب بالويسك. انا ما عملتهوش في خلاط ولا مضرب، عشان في ناس ما عندهاش ولا مضرب، وممكن خلاط كمان ممكن يكون بايظ ولا حاجة. بالويسك العادي خالص، وهم كمان بيعملوه بالويسك العادي. وطبعا بنزل بقى بمعلقة النشا المليانة هرمي، بدوبها كويس وبضرب عادي. وبعدين بنزل بأول كوباية من الدقيق، اللي هي كوباية 200 ملي ممسوحة كده مسح، وعليها معلقة كبيرة مليانة هرمي من البيكنج باودر. خلاص كده بقلبهم كده بالويسك عادي او بالسلك، المضرب السلك. وبعدين انزل بالتدريج بالكوباية التانية لغاية ما تبقى عجينة معايا. العجينة تكون بتلزق في ايدك، لازم تكون بتلزق في ايدك. ليه؟ لان احنا هنعمل خطوة مهمة جدا علشان يبقى سهل عليكي ويطلع ناعم معاكي، ما يبقاش ناشف خالص. الكروكي الجزائري او بسكويت الويفر اللي احنا بنسميه احنا المصريين يعني، شايفين بتلزق معايا. ليه؟ لان انا هحط معلقة من الدقيق صغيرة على العجينة البيضة، وهحط معلقة كبيرة مش مليانة قوي من الكاكاو البودرة، الكاكاو الأسباني، على الجزء التاني. احنا هنقسم العجينة نصين. خلاص كده. وانا بقول لك افكار حلوه وجميله في قلب الفيديو ده. انت ممكن تعملي الجزء اللي هو بالكاكاو زي ما هو، وممكن تعملي الجزء التاني بلون تاني، تحطي له لون من اللون الأحمر أو اللون الأصفر، زي ما انت تحبي. زي شوفي انت عايزة تطلعي الكروكي الجزائري أو بسكوت الويفر بأي لون حطيه. حطي هنا لون وحطي هنا لون، بس وزني زي ما بقولك. الكاكاو طبعا بينشف العجينة، فاحنا بنحط عشان كده خلينا العجينة لينة، مش مقفولة شوية، لا خليناها بتلزق في ايدينا، علشان لما تحطي الكاكاو ما ينشفلكيش العجينة وتفضل على طراوتها زي ما هي زي الجزء التاني. يبقى العجينة لازم تكون طرية وبتلزق في ايدك شوية. و يعني خلي الكاكاو يكون غامق في قلب العجينة، تأكدي انك قلبتيه كويس. هو بيغمق طبعا بعد انتي ما بتخلصي بيبقى غامق. العجينة التانية طبعا هي خلاص كده الاتنين بيبقوا في ملمس واحد، بس هنا كانت بتلزق شوية، فانا حطيت لها معلقة صغيرة، لكن التانية حطيت لها معلقة كبيرة. فخدي بالك من الحاجات دي، علشان العجينة لو نشفت معاكي هتيجي تقطعيه مش هيتقطع معاكي. انا بقولك يعني برضو خبرة، انا عندي ماشية في 54 سنة، فبرضو فاهمة انا بعمل ايه. اما انت يا حبيبة قلبي لو انت لسه مبتدئة وهتبتدي تعملي مشروع، فخدي بالك من الحتة دي. لازم تبقى العجينة طرية في ايديكي.
طرية مش بتلزق انك انت ما تقدريش تتعاملي معاها، لا طرية بس مش ناشفة. طبعا انا باخدها، ودي ابسط حاجة واسهل حاجة. شايفين انا بساوي الاطراف ازاي؟ لما انت تيجي تفرديها على كيس بلاستيك، اي كيس عندك بتاع مطبخ، افتحيه وافرديه كده وحطي عليه الجزء الاولاني وغطي الجزء التاني. وشايفين انا بساوي كده علشان يبقى كلها متساوية. وغطي الجزء التاني بكيس او حاجة او غطا علشان ما ينشفش مني. بعد ما بعمل الديسكين بنفس المقاس، الجزء الشوكليت والجزء الابيض او الفانيليا، لوني بقى زي ما انت عايزه. زي ما بقولك اهم حاجه علشان لو انت هتعمليه مشروع مربح تحطي الفانيليا سايله، معلقه فانيليا سايله. والزيت طبعا يكون زيت بتاع مثلا عباد شمس او زيت ذره علشان ما يعملكيش ريحه. والكاكاو يكون اسباني علشان يديكي طعم حلو وجميل. وطبعا لوني بقى زي ما انت عايزه تخليها زي ما هي كده عادي خالص. المهم ان انت بتظبطي الطبقتين على بعض، تحطيهم زي ما انا حطيتهم كده، هيبقى سهل عليكي خالص. طبعا الكروكي الجزائري حبايبنا الجزائريين، احنا هنطبق هنا دلوقتي التطبيقة دي اللي احنا فردناها، هنقلبها على بعض نطبقها من 3 ل4 مرات. لو انت عايزاها مش عالية قوي زي الويفر اللي احنا بنجيبه من بره، هتخليها 3 طبقات. طب لو انت عايزاه يبقى عالي شوية زي ما انت بتشوفيه على القناة هم عاملينه، والقناة اللي هي الرئيسية عاملاه، هيبقى 4 طبقات تطبقيها عليه. انا هفرد كده وبعدين اطبق تاني الناحية التانية 4 مرات. مش عايزاه عالي قوي، يبقى 3 طبقات. خلاص كده 3 مرات بس. طبعا حبايبنا الجزائريين من الناس اللي هم عندهم تراث عريق من الحلويات اكتر مننا خالص. يعني هم حقيقي الاوائل في الحلويات. احنا المصريين ما عندناش تراث من الحلويات، اللي حاجات بسيطة جدا. فهم ما شاء الله عليهم، يعني ربنا يزيد ويبارك يا رب، ويبقوا يعني احلى من اي حد في الدنيا بيعمل حلويات حقيقي بصراحة. وانا نفسي بتعلم منهم حقيقي. ربنا يبارك فيهم يا رب. ودي طبعا زي ما بقول لكم الوصفة دي وصفة أصيلة جزائرية أصيلة من إخوتنا الجزائريين، الكروكي. بس هم بيعملوه بكذا شكل وبكذا تشكيل، على يعني وفي قناة كانت مشكلاه كده، وطبعا احنا المصريين يعني بننقل يعني، فخدته قناة مصرية يعني ولقطته لقطة كده زي ما بيلقطوا مني كده الوصفات بتاعتي وينزلوها ويقولوا عليها بتاعتهم. راحت عاملاها ويقولوا عليها بتاعت المصريين. لا، هي بتاعت الجزائريين، عشان تبقوا عارفين الحق يقال وينسب إلى أهلي. شايفين كده؟ أنا بعد ما طبقت بصي لازم قبل ما تبدأ كده الطبقة اللي هي الشوكولات تبقى شفافة كده وهتبان من تحت الأبيض، لا خلاص استوب كده، يعني علشان بس ما تتفزلكيش وتروح عاملاها 5 6 طبقات، لا هيبوظ معاكي خالص وكله هيطوف في بعضه. فخدي بالك من 3 ل4. دي الصينية اللي هي الوسطانية اللي هي مقاس 25، دي على قدها كويس جدا، على قد المقدار اللي انا بقول لكم. انا بقدم لك افكار اهي، وبتدخليها الفرن طبعا وبتسويها، بتكون الصينيه مدهونه زيت. وشايفين هنا دي انا بحط هنا شوكولاته بيضه وشوكولاته دارك اللي هي شوكولاته دي فيينا، شوكولاته فيينا، حطهم في كيس. حاطه حوالي 100 جرام، حلو قوي على المقدار ده. وحاطه التانية برضو حوالي 50 جرام. وهنا بقى انا لونتها ما خليتهاش بيضة، حطيت نقطة من الجل، اللون الالوان الجل، حطيتها في اللون الشوكولاتة البيضة. والشوكولاتة زي ما بقولك الشوكولاتة اللي هي الدارك، حطيتها معلقة زيت صغيرة على 100 جرام وخليتها تسيح زي ما هي في الكيس عشان ما تبوظيش الدنيا والدنيا تبوظ منك، لا. طبعا انا دخلت الكيكة على درجة حرارة 180، هتقعد معاكي في قلب الصينية دي يعني اللي هي مدهونة زيت. وانا حطيت مسحة زيت وفردت العجينة ودخلتها على درجة حرارة 180. قعدت 20 دقيقة، ما تقعديهاش اكتر من كده عشان ما تنشفش معاكي. طبعا وهي جوه في الفرن انا بقى عملت الشوكليت وحطيته في قلب الاكياس وحطيته في قلب المية السخنة لغاية ما يسيح.
ليه بقى؟ علشان لما تخرج منك مباشرة ما تستنيش، اوعي تستني، لا حطي وصبي عليها الشوكولاتة الدارك اللي هي الشوكولات الغامقة اللي هي دي، وعلى طول يكون الكيس التاني محطوط فيه الشوكولاتة البيضة او اللي انت حاطة بقى اي لون انت بتحبيه، وعلى طول تعملي خطوط بسرعة بسرعة علشان ما تنشفش منك، وتروحي وهي طرية من غير ما تدخليها بقى تسقع ولا اي حاجة، ولا وهي الشوكولاتة يعني محطوطة لسه سخنة والكيكة دافية، بتروحي مقطعاها بسرعة وبعدين تدخليها بقى في التلاجة لغاية ما تتماسك، هتبصي تلاقيها بقت جميلة، وتحطي ايديكي عليها زي ما انتي شفتي ما بتطلعش ولا اي حاجة. فخدي بالك من التكات دي. احنا عملنا كمية حلوة ب2 بيضة بس وبدون مضرب وبدون خلاط، وعملنا كمية حلوة للكروكي الجزائري أو بسكويت الويفر اللي طالع ترند، بقى لذ طعم إن شاء الله هتشوفوه. حقيقي طعمه حلو وجميل، بس هو طبعا مش زي الويفر يعني، وإن كان أنا هعمل لكم حاجة قريبة من الويفر قوي. بصوا بقى لما بتيجي تقطعيها بكل سلاسة وطراوة كده وجميل قد ايه. بصوا الطبقات دي 16 طبقة، انتوا لو مسكتوا قطعة من دي وعديتوها هتلاقوا القطعة الواحدة لما تيجي تفتحيها كده 16 طبقة، ما بين الطبقة البني والطبقة البيضة 16 طبقة، فما تزوديش عن كده. حلوة قوي. عايزة تعمليه أرفع من كده ممكن تعمليه على راحتك خالص. قد ايه مشروع مربح وجميل، وما تنسوناش من اللايك أرجوكم، وأي سؤال اكتبوا لنا ونرد عليه.